vous allez bien واحوال جيده ان شاء الله. كيف كتشوفوا هذا غيكون اول فيديو ديالي في لاباج. غادي نكون مقسم على دو بارتي. لا بروميير بارتي غادي يكون فيها نعرفكم على راسي انفورماسيون ليا وعلى لاشين بيان سور، والبارتي الثانيه غادي يكون فيها واحد الوصفه اللي مجرباها واللي عندها فعاله زوينه، زعما عندها نتيجه فنيونه. وغادي نبداو على بركه الله. كوكو انا رجعت لكم باش نبدا لكم البارتي نيميرو 1. المهم البارتي نيميرو 1 مقسمه حتى جوج بارتيات. في البدايه غادي نهضر لكم على راسي لي زانفورماسيون عليا انا، وفي الكماله ديال البارتي غادي نقول لكم فيها شي حوايج على لاشين شنو تقدروا تلقاو فيها، بزاف ديال الحوايج بزاف ديال المعلومات. غادي نبداو. المهم لي زانفورماسيون اللي عليا انا هبه توفيق السميه ديالي، الكنيه كيف كتشوفوا الاسم ديال بلاشين. عندي 18 عام سنه 18 عام عايشه في فرنسا في سانت تيان اكزاكتومون، مغربيه اصل فاسي. المهم اونتر بارونتيز غادي نقول لكم كنهضرش بالفاسيه مي سي كوم سا. و ثاني حاجه كنقرا في العام ديالي الثاني ديال الهندسه ان شاء الله. ملي كنت صغيره وانا باغا نكون مهندسه، كملت الحلم ديالي. كيف كيقول لك اي حاجه بغيتوها تقدروا توصلوا لها بالخدمه وبالاجتهاد. كلشي ممكن، حتى حاجه ماشي ممكناش، ما كاينش حاجه اللي امبوسيبل، كلشي بوسيبل. خاص غير تكون عندكم الرغبه في ديك الحاجه باش توصلوا لها. و لي زانفورماسيون كتر غنخلي لكم لاباج ديالي ديال الانستغرام يا اما هنا الفوق يا اما لتحت. كنتمنى نوليو عائله كبيره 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 بزاف. ودابا غادي نهضر لكم على لاشين شنو تقدروا تلقاو فيها كون فيديو. والمعلومات اللي غيكونوا خصوصا ديال لاشين غتكون متنوعه كيف شفتوا الصفحه متنوعه. غادي يكونوا فيها دي سوان وصفات طبيعيه، غادي يكونوا فيها دي روسيت ديال الطبخ، غيكونوا فيها اوسي دي زانفورماسيون اللي تقدر فيكم معلومات اللي نقدر نفيدكم بها. غادي تكون فيها لي فلوغ. المهم على حساب لي سوان والوصفات اللي نعطيكم طبيعيه 100% وفعاله، كتعطي النتيجه ديالهم. وحاجه وحده اللي نقدر نعطيكم واحد لافورماسيون، انه الوصفات اللي غادي نعطيكم راه ماشي من اول استعمال غادي تلقاو الفرق، راه امبوسيبل. راه ماشي الوصفات اللي غنعطيكم انا، مي كاع الوصفات اللي تقدروا تلقاو راه ما يمكنش انهم يكونوا فعالين من التجربه الاولى. راه ميم لو تريتمون ديال الدكتور ملي كيعطيه لينا ما عمرو ما كيعطينا الفعاله ديالها لو ميم جور، ضروري ندوموهم على حساب المده اللي غادي نقول لكم، على حساب كل وصفه المده ديالها. كاين اللي ديريها اون سيمين دو سيمين، كاين اللي تبقاي ديريها حتى تعطيك النتيجه اللي نتيا راضيه عليها. كاينين بلان دي زانفورماسيون غنبقى نعطيها لكم بحال هكا مره على مره. مهم كيف قلت لكم وصفات كاينين طبيعيين و 100% ناتورال، والمكونات اللي بساطين وتقدروا تلقاوهم في اي منزل في اي دار. تلقاو ديك لي روسيت اللي غنعطيكم. المهم غادي نمشيو على الوصفات ديال الطبخ. اي وصفه انا كنعرفها ولا نقدر نفعكم بها غادي نعطيها لكم ديال الطبخ. لي فلوغ ماشي ديما، مي مره غنبقى نحط لكم دي فلوغ. لي فلوغ غادي نشوف على حساب التفاعل ديالكم، مي ان شاء الله غادي نحط لكم لي فلوغ باش نقربكم اكثر واكثر مني، تعرفوني كيف كنعيش. ودي زانفورماسيون اي انفورماسيون كانت عندي ولا اي معلومه اللي نقدر نفيدكم بها غنبقى نعطيها لكم في شاك فيديو، علاش لا. دابا سالينا لا بارتي الاولى اللي شرحت لكم بها على راسي وعلى لاشين ديالي. المهم حبايبي كنتمنى انني عطيتكم دي زانفورماسيون اللي تقربكم مني وتعرفوا عليا شي حويجات. واللي بغى يتعرف ليا اكثر واكثر يدخل الانستغرام ديالي، راه كاينين دي زانفورماسيون عليا. واي كومونتير ولا
اي سؤال مرحبا بهم، ما كاينش كاع المشكل. لي كومونتير خليو لي الاسئله ديالكم، ولا في لاباج ديال الانستغرام ديالي اللي غنخليها لكم في شي بلاصه هنايا. وكنتمنى انكم تدخلوا عندي الانستغرام وتما غادي تعرفوا اكثر واكثر. المهم احبابي دابا سالينا لا بارتي نيميرو 1، غادي نبداو في لا بارتي نيميرو 2 ان شاء الله، واللي هي غادي تكون الوصفه اللي وعدتكم بها في البدايه ديال الفيديو. وصفه اللي زوينه بزاف، اللي مجربه بزاف، مجربها انا، مجربها ماما، مجربينها خالاتي، لي كوبين صحاباتي تما مجربينها، بزاف ديال الناس جربوها. المكونات ديالها سهله بزاف وموجودين في اي دار. المكونات ديالها بساط بزاف ومزيانه. هي وصفه للرجلين، كتخليهم رطبين وكتخلي فيهم واحد لا كولور اللي زوينه، واحد الغوز اللي زوين بزاف واللي طبيعي. كيكونوا جيلات زوينين بزاف بزاف، بحال الجيلات ديال الدراري الصغار. حنا كاملين كنحماقوا على دوك الجيلات ديال الدراري الصغار، كيكونوا رطبين وغوز وفشي شكل. ان شاء الله هاد الوصفه كتخلينا نلقاو نتيجه بحال النتيجه ديال الجيلات ديال الدراري الصغار، رطبين حمامرين ورطبين فريمون رطبين بزاف وفعاله هاد النتيجه. كنتمنى انكم تستافدوا منها، وخليكم مع الكماله ديال لا فيديو. غادي نمشي نوجد لكم دابا ان شاء الله مكونات ونرجع لكم. المهم حبايبي انا رجعت لكم دابا، وجدت المكونات باش غنخدموا هاد الوصفه. غنحتاجوا الطلق ديال الدراري الصغار، اي طلق عندكم بيان سور. غنحتاجوا فازلين، انا عندي هذه. مي الا نتوما ما عندكمش خدموا غير بهذيك العادي ديال 5 دراهم، غتلقاو عند المكياج عند كاينه في المغرب. انا ما كايناش هنايا في راسا، كاين غير هادو. خديت هذه العكر ديال 24 ساعه. العكر الفاسي انا ما غاديش نخدمها بالعكر الفاسي، نخدمها بالعكر ديال 24 ساعه، موجود في اي دار مغربيه. هذا راه كاين ورخيص. غادي نحتاجو اون كريم، اي كريم عندكم ديال اليدين، اي كريم. انا غناخذ هذه ديال ديال الجسد كامل، انا عندي ديال الكور غادي نخدم بهذه. وملون طبيعي غذائي، ملون، اي ملون عندكم، ولا الدواء الحمر. يا اما الا كان عندكم الدواء الحمر خدموا به، انا ما عنديش الدواء الحمر غادي نخدم ملون احمر. مهم وغادي نبداو على بركه الله. انا خديت قبل ما نبداو قريعه صغيره فين تخلطوا فيها، ملي تخلطوا المكون ديروا فيها وتحتفظوا به فوق ما تخرجوا من الدوش ولا هذا. ديروها في رجلاتكم، راه كتخلي اللوين زويون والرجلات رطبين وفنيونين. وديروها حتى للشنيب ديالكم، راه كيخليوها غوز ورطيطبين. المهم غنبداو على بركه الله. انا هنايا غادي ناخذ فازلين، ما غاديش نديرها كامله بيان سور، غادي ناخذ معلقه تقريبا. نعم انا خديت معلقه، غادي نديرها هنايا. من بعد غادي ناخذ الطركه ديالنا كيف كتشوفوا. غادي ديروا ماشي بزاف، المهم جهد معلقه، كيف معلقه صغيره. المهم كيف قلت لكم معلقه كبيره، المهم كبيره ولا المعلقه على حساب نتوما شحال باغيين. انا خديت معلقه كبيره شويه ديال فازين كيف شفتوا معايا. دونك خذوا نص معلقه، ما تكثروش بزاف. المهم هانتوما كتشوفوا. من بعد غادي نخلطوهم. انا شوفوا شنو وقع، اكسيدون سي با غاف. نتوما عارفين بلي الطرق زوين الدراري صراحه ملي كيكونوا طايبين كنديروه ليهم، كيخلي لهم ان بو زوينه بزاف، كتبقى لابور طيبه. راكم عارفين نتوما الطرق ديال الدراري الصغار. المهم كنخلطو كنحسو بها جانس داكشي. غادي تاخدو، مهم ملي كيتجانس عندنا
كنحسوا بها كتجانس كيف شفتوا معايا. ها نتوما كنقلب لكم باش تشوفوا كيف كيولي. ومن بعد غادي ناخذوا حتى 24 ساعه اللي غنخدم به. ما عرفتش شحال كيدير في المغرب تقريبا، مي راه ماشي غالي رخيص، راه زعما المكونات كاينين. غناخذ شويه على حساب، غناخذوا غير شويه. انا خديت هاد الشويه هذا وغادي نخلطو مع الخليط. المهم خديت غير شويه. غنخلطو حتى يبان لينا واحد الغوز لي غوز بيبي كيف كنقولوا، ماشي داك الغوز ميكونش حمر، يكون غير غوز طبيعي وزويون. نتوما كيف كتشوفوا معايا غوز اللي ماشي غوز بزاف نون بلو، اللي ماشي حمر، غوز. هانتوما انا نقرب لكم باش تشوفوا معايا غوز اللي فريمون زوين. من بعد غادي ناخذوا الكريم ديالنا اللي عندكم ديال اليدين ولا اللي كان، غادي ديروا على حساب ما تكثروش بزاف. المهم هنا تقريبا درت شي معلقه صغيره تقريبا. غادي نخدموها حتى تجانس لينا ديك الكريمه مع هاد الخليط ديالنا، وغادي نرجع لكم من بعد ونوريكم النتيجه. المهم انا رجعت لكم دابا ملي تجانس ليا لا كريم اللي كنت درت مع الخليط. شفتوا اللون كيف داير غوز زويون، ماشي داك الاحمر اللي معيق كيف كنقولوا. عندكم الضوء الاحمر ديروه، ما عندكمش خذوا غير ملون. انا ما عنديش الضوء الاحمر، عندي غير ملون. غناخذ منه ان بتي بو، ما ناخذش منه بزاف، غير شي قطره بحال هكا. المهم انا دابا راه داروا لي شي 2 قطرات، ما خاصنيش نكثر منه. فوالا بركه علينا، حيت من بعد الا غنكثروا غيولي واحد الاحمر اللي ما واحد الحمر اللي بزاف، ولا غادي يخلي باين معيق كيف كنقولوا. انا ما كنبغيش يكون داك الحموريه معيقه عاود، واجو غير يكون غوز زوين طبيعي اللي بين الجيلات طبيعيين وزويونين. نكون كتشوفوا الجيلات ديال البيبي صغار كيف كيكونوا غوز زويونين ورطبين. بركه. المهم نتوما على حساب بغيتو عاوتاني تزيدوا تغوز تولي غوز كتر، غتزيدوا من الملون. من بعد ما ساليت الخليط ديالي وزدت عليه الملون اللي يمكن لكم نتوما. المهم انا ما عكاش ندير الضوء الاحمر، استعملت ملون على حسب شنو عندكم نتوما في المنزل ديالكم. عطاني هذا اللون هذا اللي زوين وطبيعي، ماشي داك اللي كيف كيكون معيق بزاف داك الاحمر. ومن بعد غادي تاخذوا قريعه وتحطوها فيها وديروها في الثلاجه باش ما تخسرش، تبقى زوينه. وفوق ما تخرجوا من الدوش ديروها لرجيلاتكم وتلبسوا التقاشات ديالكم، ولا غدلي غادي تلاحظوا بلي رجيلاتكم ولاو رطيبين بزاف، وحتى اللون ديالهم غيولي واحد الغوز اللي زوين وطبيعي بزاف، وغتحسوا بهم فريمون رطيبين. المهم دابا ملي سالينا الخلطه غادي نوريكم كيفاش كنابليكيوها. بحال دابا مثلا يلا خرجت من الدوش غادي نديرها لها في رجيلاتها وغادي تلبس تقاشر، وغدا في الصباح ولا المهم غدا في الصباح غادي تلقى رجيلاتها رطيبين وحمرين وعندهم واحد اللون اللي طبيعي. كتابليكيوها عادي بحال اي كريم كديروها رجيلاتكم. كديروا رجليكم كامله، ماشي ضروري غير من التحت ديال الرجلين، المهم الاحسن تسبقوا رجليكم التحتانيين. كيف كتلاحظوا راه ما عرفتش واش كيتبان لكم في الكاميرا، مي اللون كيبدا غادي كيبان واحد الغوز اللي فريمون طبيعي وزوين بزاف. وحتى الرجلين كتحسوا بهم رطبين، مع راه كاينه فازلين وعاد كاينه الكريم اللي كتزيدوا من الفوق.
والزيت انا ما كيعجبنيش نزيد الزيت حيت كتبقى مزيته بزاف، ما كتعطيش واحد الكغا كيولي بزاف. اللهم بلاش. نتوما على حساب نشوفوا على حساب الا كان رجليكم ناشفين بزاف زيدوا واحد الزيت اللي يكون عندكم ديال الدراري الصغار بيان سور. ومن بعد غادي تلبس القاشر ديالها وغادي تخلي رجليها حتى لغدا ان شاء الله، وغادي يبان واحد المفعول. وفوق ما تبغوا تخرجوا من الدوش ديروا عليهم. انتم غتشوفوا حتى اليديه راه حتى من اليدين كيبقى لكم داك لا كولور اللي غادي تبقى لكم في الرجلات ديالكم. انا رجعت لكم الزامون من بعد ما ساليت وعملت الخلطه في قريعه، ومن بعد غادي نصدها ونديرها في الثلاجه. فوق ما نبغي نستعملها غادي نستعمل منها. وراكم شفتوا الطريقه راها سهله عادي، زعما راكم شفتوا راني درت لابليكاسيون مع البنت وشفتوا كيفاش درت ليها. او ميم طون فو فيت ان بتي مساج، ديروا واحد البتي مساج للرجينات باش هما يرتاحوا، او ميم طون يوليو رطيبين وحمرين وزويونين. جيسبر يكون عجبكم لا فيديو وما تقلتش عليكم، كنت خفيفه على القلب ديالكم. غادي دابا وصلنا لافان ديال لا فيديو. كنتمنى ديروا ليا لي جيم وديروا واحد لو بوطون ابونيو با الا ما كنتوش مازال ما ابونيش معايا. نتمنى انكم توليو من العائله ديالي، و شكرا لكم بزاف. خليكم على خير.